بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا درس جديد من سلسلة دروس لا لوجيك كومبيناتوار، الدرس الثالث اللي غادي نشوفوا فيه إن شاء الله لي نومبر فراكسيونير اون بينير، وكذلك غادي نشوفوا لي نومبر بينير بوزيتيف و لي نومبر بينير نيجاتيف. شنو هما لي نومبر فراكسيونير اون بينير؟ لي نومبر فراكسيونير اون بينير اون فيرغول فيكس هما لي نومبر اللي عندهم اون فيرغول، فحال تماما فحال لي نومبر اللي كاينين اون ديسيمال. كمثال خدينا لو نومبر بي اللي هي 3.1416 فيها الفصيلة. إذا فيه هاد لو نومبر هذا فيه اون بارتي اونتيير اللي هي رمزنا لها بلا فلاش روج، وفيه اون بارتي فراكسيونير اللي رمزنا لها كذلك بسهم أحمر. في لابارتي اونتيير الرقم ديال لي زونيتي هو اللي تنديرو حداه لا فيرغول. إذا ان نومبر فراكسيونير كومبورت دو بارتي، une valeur entière et une valeur fractionnaire. Les deux parties sont séparées par une virgule qui se place à droite du chiffre le moins significatif, yani le chiffre de poids ديال les unités. La pondération de la partie fractionnaire. Donc, شنا كذلك في le système de numération décimale ou في le système de numération binaire شنا بأن بجوجهم ce sont des systèmes pondérés. يعني باننا شلنا الارقام ديال لي شيفر بينير كل واحد بونديرينا، بحال مثلا 101 الواحد ديال 100 عطيناه 2.2 و صفر عطيناه 2.1 والصفر عطيناه 2.0. دابا ملي يكون لا فيرغول، ملي غادي تكون لا فيرغول كيفاش غادي يكون لا بونديراسيون ديال داك الرقم. Donc la pondération de la partie fractionnaire. Donc la pondération de la partie fractionnaire, on a une partie entière ou on a une partie fractionnaire. Donc la partie entière هي مثلا كمثال عطينا l'exemple اللي خدينا soit le nombre binaire 1101,0111101. هاد le nombre binaire كيما شرحت فيه une partie entière وفي une partie fractionnaire. دونك حنا غادي نحطو لا بارتي فراكسيونير لهاد الجهه اتجاه ديال السهم اللي غادي لا دروات، و لا بارتي اونتيير في اتجاه السهم اللي غادي لا غوش. وخدينا لا فيرغول وبدينا من لا فيرغول. اش نلاحظوا؟ بان هذا هو لو رون بي 0 والصفر هو لو رون بي 1 والواحد لو رون بي 2 والواحد كذلك لو رون بي 3. ملي غادي نرجعو من لا فيرغول غادي نرجع لا دروات. اذا اللي كان هذا بي 0 هذا غادي يكون بي موان 1 بي موان 2 بي موان 3 بي موان 4 بي موان 5. يعني هذا هو لو رون اللي كنا تندوي. لو بوا دابا غادي ندوي على لو بوا. دائما تنبدا انا بجوج اس 0 2 على بويسونس 0، جوج اس 1 2 على بويسونس 1، جوج اس جوج 2 على بويسونس 2 et 2 à la puissance 3. هما هادو اللي حطينا جوج اس 0 جوج اس 1 جوج اس جوج جوج اس 3 جوج اس 4. ومن لا غوش من لا فيرغول لا بارتي فراكسيونير غادي نديرو في العوض. دابا بدينا هنا من الصفر ومشينا نبداو هنا من موان 1 ونمشيو جوج اس موان 1 جوج اس موان 2 جوج اس موان 3 جوج اس موان 4 جوج اس موان 5 الى كذلك. الا كان عندنا شي ارقام هنا مازال غادي نزيدو. إذا لو بوا ديالهم هما هادو، ولي نومبر اللي هما هذا 1 1 0 1 ولا فيرغول ديالنا اللي كاين هنايا لا بوزيسيون ديال لا فيرغول عندنا 0 1 0 0 1. إذا إلا بغينا نعرفوا هاد لو نومبر بينير اون ديسيمال ما علينا إلا غادي نضربو 0 في لابارتي اونتيير نجمعوها بوحده 1 في 2 على بويسونس 0 بلس 0 فوا 2 على بويسونس 1 بلس 1 فوا 2 على بويسونس 2 بلس 1 فوا 2 على بويسونس 3. إذا هنا اوتوماتيكمون غيعطيني 0. اش غادي يبقى لي؟ غيبقى لي 2 اس 3 فوا 1 هي هادي، و2 اس 2 في 1 هي هادي، و2 اس 0 في 1 هي هادي. اذا انا عندي 8، انا عندي 4، انا عندي 1، والمجموع تيعطيني 13. بالنسبه لا بارتي فراكسيونير غادي نجمعها بوحده. يعني عندي هنا 0 فوا 2 على بويسونس موان 1 اذا مشات، 1 جوج 2 à la puissance moins 2 هي 0,25، 1 في 2 à la puissance moins 3 هي 0,125، و 0 fois 2 à la puissance moins 4 c'est 0،
et 1 fois 2 à la puissance moins 5 اللي هي 0,03125 المجموع ديالهم غادي يعطيني 0,40625 وبالتالي غادي ندير 13 دونك هذا الرقم هذا اللي هو 1101,01101 اون بينار غادي يعطيني 13,000,40625 اون ديسيمال وبالتالي انني بهذه الطريقه هذه اي رقم اون بينار نقدر نردو اون ديسيمال. ارونا دابا نشوفو الا كان ديسيمال كيفاش غادي نردوه للبينار. الا كان ديسيمال كيفاش غادي نردوه للبينار. دونك لا كونفرسيون من البينار للديسيمال se fait en additionnant les produits de bits à 1 par leur poids respectif comme développé dans le chapitre précédent. بمعنى آخر أن هاد لا بارتي اونتيير درناها أن مثلا 100 بغينا نردوها للديسيمال اش غادي نديرو نضربو في كذا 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 وردوها للديسيمال. و conversion des décimales binaires effectue des multiplications successives par 2 de la partie fractionnaire en conservant à chaque fois la partie entière du résultat. Exemple, soit le nombre 3,14 à convertir en binaire. D'abord, اش غادي طرا يعني ان هاد 3 حنا في لا بارتي اونتيير من ديسيمال البينار قسمنا على جوج بقينا تنقسموا على جوج وخدينا اللي شاط وبقينا ولكن هاد لا بارتي فرакسيونير كيفاش غادي نديروا لها هاد لا بارتي فرакسيونير غادي نديروا لها حتى هي دي ملتيبليكاسيون سكسيسيف باغ 2 وغادي ناخذوا على لا بارتي اونتيير ديالها ولا بارتي الاخرى غادي نعطيوها وهي اللي غادي نشوف. مثال عندنا لا بارتي اونتيير مثلا ديال 3 اون ديسيمال هي 11 اون بينار معروفه ولكن فيرغول زيرو ديك لا فيرغول اللي هي 0,14 اللي هي 0, كيفاش غادي نديروا لها؟ غادي نشدوا لا بارتي فراكسيونيل اللي هي 0,14 وغادي نديروا لها دي ملتيبليكاسيون. هاد لا بارتي اونتيير درنا لها دي ديفيزيون سكسيسيف باغ 2 ولا بارتي فراكسيونيل اللي هي 0,14 غادي نديروا لها دي ملتيبليكاسيون سكسيسيف باغ 2. لاحظوا معايا درنا 0,14 في جوج اللي تتساوي 0,28 غادي ناخدو لا بارتي اونتيير ديال 0,28 هي الصفر ياك وغادي ناخدو 0,28 اللي هي لا بارتي فراكسيونير غادي ناخدوها وغنجيبوها هنا. دونك 0,28 مضروبه بجوج هي 0,56 غناخدو الصفر اللي نحطوه هنايا و 0,56 غنجيبوه هنا ونضربوها بجوج غناخدو 1,12 دونك غناخدو الواحد ديالنا ناخدو هنايا وناخدو لا بارتي فراكسيونير اللي هي 0,12 نضربها في جوج تعطيني 0,24 0,20 ناخد الصفر كذلك و 0,24 نضربها في جوج تعطيني 0,48 ناخد الصفر كذلك ديال هادي و 0,48 نضربها في جوج تلقى 0,96 ناخد الصفر كذلك و 0,96 نضربها في جوج اللي غتعطيني 1,92 ناخد الواحد وناخد 92 ثاني و 0,92 فوا جوج تلقى 1,84 تساوي واحد. لاحظوا باننا ممكن تكون ان سيري انفيني اللي ما غاديش تنتهي يعني نبقى نضرب ما غاديش تنتهي ليا. دونك كاينه اون ميثود امتى غادي نحبس واش غادي مثلا 3,14 اون ديسيمال تيغال 11,000,00011 وتقدر مازال تكون غادا امتى غادي نحبس. كاين طرق كيفاش غادي نحبس كاين طريقتين غنشرح لكم الطريقه الاولى. دونك كونتريرمون à la partie entière la partie fractionnaire peut s'exprimer par une suite non finie ce qui impose de définir un critère d'arrêt. Ce critère est la précision qui doit être équivalente dans les deux bases. Dans l'exemple précédent, la précision décimale étant de plus ou moins 5 10 moins 3. Donc هنا إلا بغينا نوقفو هادوك الأرقام اللي ما تنتهيوش ديال لا بارتي فراكسيونير غادي نستعملو هاد لا ميثود هادشي اللي قالو هنا وبالتالي لا بريسيزيون اللي كانت عندنا في ليكزومبل هي بلوز او موان 5 10 موان 3 يعني غادي نديرو لا ميم بريسيزيون في لا بارتي فراكسيونير في لو نومبر بينار ديالنا وبالتالي غادي نقلبو على واحد لو انيام تيرم اللي غادي نحبسوه فيه وهذاك لو انيام تيرم خصو دونك اون بويسونس دو 2 بيان سور خص 2 على بويسونس موان 1 تكون اصغر من هاد لا بريسيزيون ديال اللي كاينه في ليكزومبل يعني 2 moins n 2 à la puissance moins n
doit être inférieur, strictement inférieur à 5 fois 10 moins 3, soit 2 à la puissance n supérieur à 0,2 fois 10 3. إخواني ما بانش لهم مسألة بسيطة، هو أن 2 à la puissance moins n هي 1 à la 2 à la puissance n اللي هو strictement inférieur à 5 fois 10 moins 3 حتى هي غادي نديرو لها 1 على 10 3. وبالتالي غادي نقلبو نانفيرسيو، الى انفيرسينا اوتوماتيكمون لو سين ديالنا اش غادي يطرى عليه تا هو غادي يتانفيرسا. دونك 2 على بويسونس ان غتولي في العوض انفيريور ستريكتومون انفيريور ولي ستريكتومون سوبيريور. الى انفيرسينا 5 غتولي 1 سير 5 و 1 سير 5 هي 0,2. بطبيعة الحال انفيرسينا هذه هي فوا 10 على بويسونس 3، وبالتالي تولي عندنا هذه هي هذه. الاخوان اللي ما فهموهاش، ودخلنا اللوغ على 2 على بويسونس ان، واللوغ على 0,2 فوا 10 3 هي 0,2 فوا 1000 هي 200، ودخلنا لوغ. دونك هنا log ديال 2 على بويسونس n هي n log de 2 et strictement supérieur à le log ديال 200، ولقينا n اللي هي log ديال 200 على log de 2. donc log de 200 c'est une valeur و log de 2 c'est une valeur. donc divisina log ديال 200 على log de 2 بالcalculatrice. vous pouvez calculatrice scientifique تلقاوها. donc n doit être supérieur à 7,64. donc n a un rond et doit être un entier naturel. donc on s'arrêtera au 8e rang. donc la virgule ديالي غادي تمشي حتى لو 8e rang. اذا عندي الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس السابع حتى الثامن، وبالتالي انني 11 اون بينار هي 3 و 0,14 اللي هي لا بارتي فراكسيونير ديالي غادي تكون تتساوي هاد 0,01000 دونك بالنسبه لهاد لا ميثود ممكن كاينين دوطر ميثود ولكن في زيكزامبل اللي ممكن نلقاوهم. باغ اكزومبل مثلا الا خدينا ان نومبر باغ اكزومبل 4 ناخدو 4 باغ اكزومبل ناخدو 4 باردون ناخدو 4 فيرغول باغ اكزومبل 15. دونك 4 اللي هي في ديسيمال شحال تساوي لنا في البناء معروفة هي 100. دونك هي 100 و 0,15 اوتوماتيكمون غادي نقلبو على لا بارتي فرد. دونك اش غادي نديرو؟ غادي نشدو 0,15 multiplié par 2 شحال تعطينا 0,30. دونك اش قلنا ناخدو لا بارتي اونتيير اللي هي 0 و لا بارتي فراكسيونير نعاودو نضربوها في جوج. دونك 0,30 la même chose نضربها في جوج هي 0,60. اش غادي ناخدو؟ غناخدو لا بارتي اونتيير اللي هي 0 ونعاودو نحطو لا بارتي فراكسيونير اللي هي 0,60 ونضربوها جوج. شحال تعطيني؟ تعطيني 1,20. دونك غناخد لا بارتي اونتيير ديالي اللي هي 1 ونشد لا بارتي فراكسيونير ديالي 0,20. je vais la multiplier encore par 2
تعطيني 0.40. باردون 0.40. غناخد لا بارتي اونتيير ديالها 0 و لا بارتي فراكسيونير اللي هي 0.40. Je vais la multiplier encore par 2. تعطيني 0,80. ناخدو لا بارتي اونتيير ديالها 0 ونجيو تاني لا ميم شوز 0.80 نضربها في 2 شحال تعطيني 1,60. غادي ناخد لا بارتي اونتيير ونجي نعاود ندير لا بارتي فراكسيونير. ولكن هنا اش تلاحظوا؟ فوالا اش تلاحظ؟ اللي تلاحظ هو انني رجعت ل 0.60، رجعت ليها، سيتادير غادي نبقى نعاود هاد الارقام. دونك هنا تنحبس، هنا جاغيت، دونك هنا جاغيت، هنا جاغيت، دونك لانني غنعاود نفس الارقام وبالتالي جاغيت. دونك هنا اين فوا تنعاود لو ميم هادي جاغيت. دونك عندي 4.15. دونك هي شحال؟ هي 100 فيرغول. دونك من الفوق كما العادة 0 0 1 0 0 1. ونلاحظوا معايا في هذا المثال هذا اننا وصلنا لواحد الرقم اللي ديجا ضربناه بجوج، تنحبسو اوتوماتيكمون هنا تنحبسو. راه نشوفوا دابا ان اوتر كا، مثلا 6 مثلا 6.25 شحال اون بينار. دونك 6 شحال؟ دونك عندنا 110 111. دونك عندنا الكات هي 100 و 5 101 و 6 110. باردون 110 فيرغول. غادي نشوفو 6 ديسيمال 6 ديسيمال تيقال 110 بينار و 0.25. غادي نشوفوها بطريقة أخرى، نفس هاد الطريقة. غنشوفو 0.25 غادي نضربوها بجوج غتعطينا 0.50. غناخدو لو 0 و 50 غادي ناخدو 0.50 نضربوها في 2 وتعطينا 1.00. لاحظوا معايا هنا علاش درت 0 وخديت الان وشديت خديت الان وشديت 0 ديالي اللي هما لابارت ضربتهم بجوج. شحال يعطوني؟ يعطوني 0.00 توجور جو في. دونك هنا كذلك جو في اريتي، لان هنايا انتهيت ملي تنوصل للزيرو صافي انتهيت. دونك وبالتالي هي 0 0 1. دونك لا ميثود الاولى نشوف لو انيام تيرم، لا ميثود الثانيه انني الى وصلت هذا الرقم نحبس، ولا ميثود الثالثه انني لو وصلت للصفر نحبس. وكاين دوطر ميثود، مثلا كاين في لا فيرغول، حنا شفنا لا فيرغول فيكس، كاينه لا فيرغول فلوطونت، بمعنى ان كاينين ارقام اللي مثلا بحال مثلا تنخدموا بلا بويسونس، يعني ان مثلا نعطيكم مثال، مثلا ان مثلا 3.14 ديك ناخذوا ديك 3.14 باغ اكزومبل، نقدروا نكتبوها هي 3 114 fois 10 moins 2. يعني انني تناخذ لو شيفر ديالي وتنضربو في لاباز، لان هذا لاباز ديسيمال، فوا ليكسبوزون. ليكسبوزون هو العدد ديال الارقام اللي كاينين
تساوي العدد ديال الارقام اللي كاينين بعد لا فيرغول. الا كانوا جوج موان دو كان، الا خديت جوج بحال مثلا هنا سيبوزون خديت مثلا 3.14 يعني تساوي كذلك 31.4. يعني اني خديت غير ان شيفر من مورا لا فيرغول، يعني الاس ديالي شحال غادي يكون؟ هو ناقص واحد. دونك غادي ندير 10 موان زين. داكور. إلا خديت 0.300 يعني إلا خديت صفر تساوي كذلك. إلا خديت صفر من مورا التروا يعني 0.314 يعني خديت دابا من اليسار غادي نضربو، لأن خديت على رقم واحد من صفر غنضربو في 10 أس واحد. دونك كذلك بلا فيرغولين حتى في البناء نقدروا نديروا الارقام اللي فيهم البناء نضربوهم في لاباز، وبالتالي انهم حتى هما بحال مثلا الا قلنا 110.01 هي شحال؟ الا قلنا 110.01 في البناء مثلا 110.01 في البناء هي 1 فوا لا باز شحال؟ 2. شحال خدينا؟ جوج 2 موان 2 باردون 2 موان 2. دونك نقدروا هادو تتسمى لا فيرغول فلوتونت. هادو شنا لا فيرغول فيكس، وهاد الطريقه اللي هنايا سمينا لا فيرغول فلوتونت. كذلك كاين بعض الارقام مثلا اللي تلقاهم في الديسيمال عندهم ان سيري انفيني، بحال مثلا 1/3 غادي تعطينا 1/3 تعطينا 0.333 ان سيري انفيني ديال لي 3. داكور، ان سيري انفيني ديال لي 3. بالتالي هذا الرقم ديسيمال اللي ما تنتهيش ممكن اننا نقلبوه في مثلا ان تيير 1/3 في الديسيمال نديرو لشي باز مثلا في البينار حتى هو ما تيتحدش، حتى في البينار مثلا ما تيتحدش. اش غادي نديرو؟ غادي نديروه في ان باز اخرى، غادي نديروه في 0.1 غنديرو ليه 0.1 ولكن نديرو ليه لاباز ديال 3. الا شلنا لاباز ديال 3 شحال قلنا؟ هي خدينا هنايا 0. الا بدينا بالزيرو فوا 3 أس فوا 3 أس 0 زائد نفس لي باز. اذا الواحد فاش غادي نضربوه؟ غنضربوه في 3 ناقص 1 ياك. دونك هادي سي 0 وهادي 1/3 هي زائد 1/3. وبالتالي ان اذا كان عندنا شي رقم انه عرفناه ما تيتحدش وما بغيناش نديرو في البينار، لان حتى البينار بقينا نقلبوا ليه لا باز، نديرو ليه ان باز ابروبري، نسميوها ان باز ابروبري. دونك هادو بعض التوضيحات بالنسبه للكلكو زيكزارسيس اللي تلاقيتو معاهم بحال هكا. المهم ولا سمعتو بان كاينه ان فيرغول فلوتونت اكزاكتومون، كاينه لا ميثود بار فيرغول فلوتونت هي هذه اللي وريتكم، او لا نشونجمون دو باز نديرو ليه ان باز ابروبري. دونك بالنسبه هنا لا بارتي فراكسيونير كيفاش درنا ليها وكيفاش كونفيرتينا. ارا دابا الا كانوا بغينا نخدموا في دوطر باز، ارو دابا نشوفوا الا خدمنا في لي باز اخرين. بار اكزومبل ناخذوا مثلا ان نومبر ديسيمال، مثلا ناخذوا 36.16 اللي هو في لا باز ديسيمال، وبغينا نعرفوه في لا باز هاد المره ماشي بينار، لا باز اوكتال. كيفاش غادي نديرو؟ نفس لي ريغل. انا بالعاني درت هاد المساله ديال هاد المثال باش ما نتقطعوش على البينار. نفس العمليه غادي تطبقوها في ليكزاديسيمال وفي الاوكتال، نفس العمليه. دونك اش غادي ناخذوا 36 لا بارتي اونتيير. دونك 36 اش غادي نديرو لها؟ غادي نقسموها على 8،
8 باردون، نقسموها على 8. شحال غادي تعطينا؟ غتعطينا 4 بطبيعة الحال. شحال غادي تشاد؟ غتشاد 4. الربعة كذلك غنقسموها على 8، نقسموها على 8. شحال غادي تعطيني؟ غتعطيني 0. وشحال غادي تشاد؟ غتشاد 4. دونك هنا الصفر انتهينا. اذا اش غادي ناخذ؟ غادي تبقى ليا 44. دونك شحال غتبقى ليا؟ غتبقى ليا 44. اذا غادي نجي غادي نحط هنايا ان ديجا 36 في لا باز اوكتال هي شحال؟ هي 44. وغادي ندير لا فيرغول. اش غتبقى ليا؟ غتبقى ليا لا بارتي فراكسيونيل نفس العمليه. اش غادي ندير؟ غندير 0.16. وهاد المره في العوض واش غادي نضرب في 2 في النظر ديالكم فاش غادي نضرب؟ في 8. غنضرب في 8. شحال غتخرج ليا؟ غتخرج ليا 1.28. دونك اش غادي ناخذ؟ غناخذ لا بارتي اللي هي اونتيير غنحطها هنايا وناخذ 0.28. فاش غادي نضربها كذلك غنضربها في 8. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 2.24. اش غادي ناخذ لا بارتي اونتيير ديالي؟ غادي ناخذ 2. واش غادي نجيب؟ غنجيب 0.24 وغنضربها في 8. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 1.92. وغادي ناخذ الان ديالي ونخدم. سيبوزو ان في هاد ليكزارسيس هذا طلبوا منكم مثلا قالوا لكم 3 شيفر ابري لا فيرغول، يعني 10 موان 3، يعني طلبوا منكم 10 موان 3 تحبسوا. دونك اش غادي ناخذ؟ غادي ناخذ 1 2 1. دونك غادي ناخذ 1 2 1، بمعنى ان 36.16 في الديسيمال تتساوي 44.121 في الاوكتال ابوبري. لان ما عطيتش اكزاكتومون، الا بغيت نعطي اكزاكتومون غنمشي لا فورمي ديال لو لوغ، ولكن كاينين في دي زيكزارسيس لان تنقول لكم بعدا تنقول لكم ودي فوالا راه خذوا 3 شيفر ابري لا فيرغول ولا 4 شيفر، خذوا لو كاتريام رون ولا لو سانكيام رون ولا لو تروازيام رون، تيقولوا لكم تحددوا لكم. الا ما تحدداتش ممكن انك ترجع لا فورميل اللي شنا قبل وتحدد لو رون، وبالتالي تبقى غادي حتى توصل لو رون اللي بغيتي. هنا من الديسيمال الاوكتال. ارو نشوفوا كذلك الا بغينا نمشيو من الديسيمال ليكزاديسيمال نفس العمليه. دونك الا بغينا نمشيو من الديسيمال ليكزاديسيمال مثلا غادي ناخذ 96 باغ اكزومبل، ناخذ لون اخر باش نخالف. دونك غادي ناخذ 96.69 96.69 تناخذ الياتوارمون لي زيكزومبل راه ماشي عندي. دونك اون ديسيمال شحال فيه؟ اون بينير اون اكزاديسيمال باردون، اون اكزاديسيمال شحال غادي يكون فيه اون اكزاديسيمال؟ دونك ال 96 لا بارتي اونتيير ديالنا اش غادي نديرو لها؟ نفس العمليه غادي نشدوها اش قلنا، غادي نقسموها على 16. نقسموها على 16 نقسمها على 16 شحال غادي تعطيني؟ غتعطيني 6. تعطيني 6 6 16 96 غتصيفط ليا 0، غادي نحتفظ بالصفر. 6 كذلك اش غادي ندير لها؟ نقسمها على 16. نقسمها على 16. في النظر ديالكم شحال غتعطيني؟ 0 بطبيعة الحال. وشحال غادي تشات ليا؟ غتشات ليا 6. وبالتالي ديجا انا عندي لا بارتي
اونتيير خرجت ليا 60. لا بارتي اونتيير خرجت ليا 60. دونك 96 خرجت ليا لا بارتي ديالي 60. دونك غادي ندير 60 وندير لا فيرغول. ارونا دابا لا بارتي فراكسيونير، يعني لا بارتي فراكسيونير اللي هي 0.69. سيبوزون طلبوا منكم لو تروازيام رو، نمشيو حتى لو تروازيام رو. 0.69 نضربوها فاش 16. ما ضربناش قبيله. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 11.04. 11.04. دونك اش غادي ناخدو؟ غناخدو لو 11 ديالنا فوالا ونجيو ل 0.4. نجيو ل 0.04 باردون 0.04 نجيو ل 0.04 لان ونضربوها في شحال؟ في 16 ونشوف شحال غتعطينا. دونك 0.04 في 16 غتعطينا 0.64. شحال غادي ناخدو؟ غناخدو لو زيرو. نعاودو تاني ناخدو لا بارتي فراكسيونير اللي هي 0.64 ونضربوها في 16. شحال تعطينا؟ تعطينا 10.24. وغادي ناخدو 10 وغادي نجيو نحطو اش غادي نحطو هنا؟ نحطو 11.0 نحطو 11.0 ولكن حنايا في لو سيستيم هيكزاديسيمال ما عندناش ال 11 وما عندناش 10 لان عندنا 0 1 2 3 4 5 8 9 A B C D E F. اذا عندي انا 10 هي A. دونك عندي 10 دونك عندي 11 باردون هي بي. دونك عندي 11 هي بي. دونك في العوض باش غادي نجي ندير 11 غادي ندير بي. احتاطوا من هذه المساله هذه، انا راني درت هذه المساله باش نذكركم. 11 ماشي ما غاديش ندير 11 هنا ولكن غادي ندير بي لان في السيستم ديسيمال ما عنديش 11 عندي بي هي 11 والزيرو والديسة شناهي؟ هي الأ. باردون على الكتابة دائما. دونك 96.69 en décimal est égal à 60, BOA في l'hexadécimal. تنظن بأن تنتمنى أن هاد التمارين الصغار أنهم تستافدوا منهم وتعاودوا ديروا واحد مجموعة ديال لي زيكزيرسيس باش تمكنوا مزيان من لا ميتريز ديال الباساج من l'hexadécimal الديسيمال ومن البينار الديسيمال ومن النقطة البينار في لا بارتي فراكسيون.